سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير دائما ان شاء الله وابدا. اليوم جبت واحد الوصفة زوينة اللي هي طبيعية وزوينه، كتليق مبيض بعدا، اولا مبيض البشرة، كتحيد الحبوب، كتنقص من التجاعيد، زوينة كتجبد الوجه، فيها مكونات طبيعية وكاينه في كل دار، ما عدا مكون واحد اللي كيمكن لك تلقايه عند العطار اللي هو الكبريت. كنحتاجو في المكونات الكبريت، الخيار، مايزينا، ما ورد، وكنحتاجو العسل، شوية تاع العسل، نقيطه ديال العسل. طحنوا الكبريت وكنشطوه مزيان. كناخدو معلقه كبيرة ديال مايزينا، كنحكو بعدا الخيار وكنعصروه وكناخدو الماء ديالو، كنديرو معلقه ديال الكبريت ومعلقة ديال مايزينا، كنزيدو داك جوج معالق ديال الخيار اللي عصرناه اللي حكيناه وعصرناه، كنزيدو معلقه ديال الماء ورد، كنزيدو نقيطه ديال العسل قياس معلقه صغيرة، كنخلطو مزيان، كنحركو مزيان المكونات حتى كيندمجوا مزيان. هي اصلا انا كديرها اصلا غير معلقه في داك الطبيصيل، كنت كابه فيه غير معلقه ديال المايزينا، وبقى داك سميتو بقى خاصو مايزينا، غنزيد نكمل حيت بقى شوية جاري، غنزيد نكمل هذيك المعلقة نسوسها على هاد الماسك، وغادي نبقى نحركو مزيان حتى كيندمج ويولي رطب. انا كملت هذيك شوية ديال المايزينا اللي كنبقى من المعلقة حتى كيولي عاقد شوية بهاد القوام هذا. الجهد اللي غديريه على البشرة ديالك وما يسيحش لك عليها، ما يبقاش كيقطر. هاد الماسك راه زوين زوين بزاف، زوين واعر، انا جربته وعجبني في الحقيقة بزاف، زوين ومجرب، ديريه ما تخافيش منه. تبقيه على البشرة ديال وجهك وخليه حتى يكرم وبرميه، حيديه وغسلي وجهك بالماء بارد، وراه هو زوين وكينقي حتى لهنا بسلامه اختي، وما تنسينيش عافاك من اللايك والتعاليق ديالكم الزوينين، وبصحه والراحة.